Donc شرحنا مزيان قلنا l'apparition ديال première gouttelette de liquide. دونك هاد البوان هادي هنا فين كاينه لاباريسيون ظهور اول نقطه ديال الليكيد في هاد البوان هادي. دونك في هاد البوان لاباريسيون de première gouttelette de liquide. اول نقطه ليكيد كتبان لينا في هاد البوان هادي. افيك هاد لو عطيتك هاد لي فوليم راه ماشي تيما، راه 200 عطيتهم لكم من عندي. اش غندير؟ غنزيد نكومبريمي. ملي غنزيد نكومبريمي اش غيوقع ليا الدراري؟ دونك هادو غيبقى لي واحد الكميه ديال الغاز بيان سور، وغتبقى لي كميه ديال الليكيد. سي بون، هاد الفوليم غنسميه في. دونك في ان مثلا غنعطيه هو 0.9 متر كوب. بيان سور لا تمبيراتور تي زيرو كتساوي 200 كيلفين. كومبريميت. ملي زدت كومبريميت كميه ديال الليكيد، هذاك الكميه ديال الغاز اللي بالاحمر ولا عندي ليكيد. يعني هاد لو بوان هادي الا بغيت نبريزونتيها غنبريزونتيها الوسط فشي بلاصه هنا، حيت هنا فين كيكون الميلونج. ناخذ ديال بوان مثلا في ان. شو لاحظوا معايا هاد لو بوان وهاد لو بوان عندهم نفس لا بريسيون، كيتسمى لا بريسيون دو فابور ساتورونت. غنزيد نكومبريمي، غنبقى نكومبريمي حتى هاد الغاز ما يبقاش ليا، تيبقى عندي غير الليكيد، وغتظهر ليا اخر نقطه ديال الغاز. دونك اخر نقطه ديال الغاز تظهر ليا، وهاد الفوليم غنسميه في بريم. غنعطي مثلا 0.3 متر كوب نقص و تي زيرو غنعطيها 200 كيلفين. الوغ في سكوند اللي بغينا نمثلوها فين كاينه شباب؟ في سكوند كاينه هنايا في بريم باردون، حيت هاد النقطه هادي الا دزت من هنا لهنا من الميلونج غناخدو انتخ 100% ليكيد، يعني هاد النقطه هادي فيها في بريم. سي بون، في بريم هي الفوليم ديال اللي كيظهر ليا فيه اخر نقطه ديال الغاز. حيتاش اخر نقطه ديال الغاز باش هنا ندخل ليكيد. هذيك النقطه ديال الغاز ملي غنزيد نكومبريمي غنولي هنا، يعني غنولي 100% ليكيد. دونك هادي لا ديرنيير غوتليت، لا ديرنيير بارتيكول دو لير ولا دو فابور باردون هي اللي كاينه هنا. ولاحظوا معايا ان عندي نفس التمبيراتور، وهاد لي بوين عندهم نفس لا بريسيون، كتسمى لا بريسيون دو فابور ساتيرونت. دونك غنزيد نكومبريمي، لقيتها فاش غنزيد نكومبريمي غيولي عندي 100% ليكيد. دونك غيولي عندي 100% ليكيد، التمبيراتور غتبقى هي 200 كيلفين، ولكن الفوليم غيولي عندي في. ما عرفتش مثلا هنا في غنزيد نقول هو 0.1 متر كوب. يعني هاد البوان هادي هذا هو الفوليم في 100% ليكيد. 100% ليكيد. شنو كتلاحظوا الدراري؟ مفهوم ولا مفهومش؟ دونك هاد البوان هادي غنسميها لو بوان ا، هادي لو بوان بي، هادي لو بوان سي، لو بوان دي، لو بوان او. دونك لو بوان ا ها فين كاين الشيما ديالها، هادي البوان بي سي دي هنا او. فرقوا لي ما بين لي بوان كاملين. هادو هما لي بوان المهمين اللي خاص كلشي يكون عارفهم. دونك في شونجمون دو فاز. دونك لو بوان ا كتكون 100% فابور، بديت بواحد الفوليم بواحد التمبيراتور. المميز بعدا في هاد لي بوان ان عندهم نفس لا تمبيراتور. هاي درت تي زيرو هنا، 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 نفس لا فالور دو تمبيراتور. ياك هاد لو بوان ا 100% فابور، ها هو الفابور هو اللي كاين بالاحمر. بديت بواحد الفوليم انيسيال 2 متر كوب، من بعد درت كومبريميت يعني صغرت الفوليم. ملي صغرت الفوليم باش وقع ليا وليت في هاد البوان بي. في هاد البوان بي في عقلو، هاد البوان بي كتبان لي اول نقطه ديال الليكيد، كتبان لي اول نقطه ديال الليكيد هاي. دونك الفوليم اللي حصلت عليه هو في سكوند، ها هو الاسقاط ديالو ونفس لا تمبيراتور. والبريسيون هنا البريسيون بي اس، دونك البريسيون اللي كاين بي هو بي اس، حتى هنا بريسيون بي اس وهنا بريسيون بي اس. هاد لي بوان بي و سي و دي عندهم نفس لا بريسيون، كيتسمى بي اس
كتسمى لا بريسيون دو فابور ساتورونت. فابور ساتورونت. زيد من بعد قلنا كنا في بوان بي بانت لي اول نقطه ليكيد، زدت كومبريميت. منين زدت كومبريميت مشيت في هاد لو سونس حتى وصلت لبوان سي، يعني ولا عندي ميلونج ما بين ليكيد وما بين الغاز. يعني هاد البوان في 1 اللي 0.9 متر كيب خاصها تكون هنايا في الميليو، في شي بلاصه هنا، في شي بوان هنايا، حيت هنا قلنا ان ميلونج ما بين لي دو فاز. ياك غنزيد نكومبريمي غنزيد نكومبريمي، هاد الغاز هذا اللي كان عندي كامل غيتحول ليا لاش ليكيد. فهاد البوان هادي راه هي فيها اخر نقطه ديال الغاز، هي اللي بالاحمر. حتى غنخرج هنا عاد كيولي عندي 100% ليكيد. دونك هنايا راه كاين ليكيد كامل، ولكن فيه نقطه واحده ديال الغاز. ملي غنزيد نكومبريمي الدراري اش غيوقع ليا؟ ديك الغاز اللي كانت عندي ما غاديش تبقى ليا. وجو ريبيت ان لا بريسيون ديال هاد البي و سي و دي كتسمى لا بريسيون دو فابور ساتورونت. واش واضح؟ واضح يا شباب؟ شباب جاوبوا معايا سيل فو بلي. Tout le monde. C'est bon شباب. D'accord, très bien. Très bien. Donc là, il faut faire attention ما بين les choses هادو صافي. Donc ce qui fait ici on part là l'enthalpie massique HA, هنا l'enthalpie massique HB, هنا l'enthalpie massique HD, وهنا l'enthalpie massique HE. Donc هاد لو سيستيم دونك كنشرح مازال كنشرح غير في الكور. هاد لو سيستيم باش يدوز ليا من هاد البوان ا للبوان بي، il va prendre واحد لا quantité de chaleur. Donc دو A vers B. دو A vers B. Donc delta H A vers B شنو كتساوي ليا؟ هي HB moins HA. دونك الكمية ديال الطاقة اللي خصو ياخد باش يدوز ليا من هنا هي سي بي ديال هداك الغاز، نسبا؟ اش قلنا من غاز ليكيد. دونك هنايا l'intégral من T1 T2 dt. C'est bon. Donc من بعد من B vers C. من B vers C اش كيوقع ليه؟ دونك من B vers D باردون. من B vers D في هاد لو سونس هذا من فابور كيولي ليكيد كتبقى ليه ليكيفاكسيون. ليكيفاكسيون عقلو. اما الا مشينا في هاد لو سونس هادي كتوقع عليها سو كون ابيل فابوريزاسيون. فابوريزاسيون. دونك لاحظوا معايا لان هاد لو سونس هنا فين يوقع ليا شونجمون دو فاز. اش قلت هنا فين كيوقع ليا شونجمون دو فاز ما بين البوان دي وما بين البوان سي. ولا لاحظتيو على ان ما بين البوان بي وما بين البوان ما بين البوان بي وما بين البوان دي، لاحظ هنا فين كاين الميلونج فيه الثلاثه هادو. فيه الثلاثه لاحظوا معايا ان لا بريسيون كيبقى كونستونط، كتسمى لا بريسيون دو فابور ساتورونت. سي بور سولا كنقولوا الدراري على ان شونجمون دو فاز كيوقع ليا سو في ا تمبيراتور كونستونط اي ا بريسيون كونستونط. قولوا معايا شونجمون دو فاز يعني من بي ل دي ولا من بي ل ولا من دي ل بي
se fait à pression constante et à température constante. Avec la pression qui fait changement de phase, qui sera la pression de vapeur saturant. Donc ça s'appelle la pression de vapeur saturant. هذا parmi المعلومات اللي خصكم تامنوا بها وتعقلوا عليها. من B vers D قلنا liquéfaction ومن D vers B كتسمى vaporisation. Alors donc دزنا de A vers B دابا غنمشي ل B vers D. Le B vers D كنقلب على la chaleur latente de quoi? De liquéfaction. Ou la chaleur latente de liquéfaction, c'est ce qu'on a عارفين هو moins la chaleur latente de vaporisation. C'est bon? Donc هذه هي العلاقة اللي خصكم تعقلوا عليها. Donc la chaleur latente de vaporisation شنو قلنا الدراري؟ هو la chaleur latente اللي كيتحول ليا مناش من لا فاز liquide la phase gaz. شحال لقينا d'après la relation de Clapeyron هي la température T fois V ديال الغاز V molaire ناقص V ديال liquide fois الديريفي ديال P de saturation sur dt. دي العلاقة اللي هي en même temps اللي بغينا نحسبوها هي H ديال الغاز ناقص H ديال liquide. هذه هي la chaleur latente de quoi? De vaporisation يعني من liquide للغاز. حنا ما عندناش la chaleur latente de vaporisation, عندنا la chaleur latente de liquéfaction. غنشدو هادي وغنديرو ليها موان هو موان ال ديال liquide vers gaz. هي liquide هي la chaleur latente من gaz vers liquide وغادي غنضربها في سين موان غتولي عندك T VL moins VG dP de saturation sur dt. هذه هي اللي كنقلبوا عليها. دونك هذه هي الكميه ديال الطاقه اللي خاصو ياخذ ليا لو سيستيم باش يدوز ليا من لا فاز بي لا فاز دي. دونك من ليكيد للغاز متفقين الشباب؟ دونك الكميه ديال الطاقه اللي خاصو ياخذ ليا باش يدوز من ا بي كنحسبوا بالانتيغرال كيف قلت لكم قبيله. اما لقيتها فاش كيوقع لي شونجمون دو فاز كندوي على لا شالور لاتونت سوا من هنا لهنا دو ليكيفاكسيون سوا من هنا لهنا دو فابوريزاسيون. فوالا العلاقه ديالنا راه درناها دابخي لا ريلاسيون دو كلابيرون اللي شفنا في الكور. هذه هي لا ريلاسيون اللي غنستعملو باش اننا نحلو هاد البروبليم هذا. واضحه الشباب الفكره؟ واضحه مره اخرى؟ سلبيو عافاكم باش ندوز. واضحه الفكره؟ دونك ردوا معايا البال. ليكيفاكسيون الاكزيليه موان الفابوريزاسيون. دونك الوغ دابا اون فا باسي بويسكو فهمتو هادي ندوزو لواحد المعلومه اخرى. 7 8 غندويو على ما يسمى لو تيتر اون فابور ولا لو تيتر اون لو تيتر اون فابور ولا لو تيتر اون ليكيد. نبدا بتيتر اون فابور. مثلا دابا هنا اكس شحال كتساوي لي اكس جي هنايا واحد حتى 100% فابور و اكس ليكيد شحال كتساوي لي زيرو ياك تسمى لو تيتر اون فابور لو تيتر اون ليكيد. هنا العكس هنايا شحال قلنا اكس ديال ليكيد شحال كتساوي لي واحد البورسونتاج ديال ليكيد 100% والبورسونتاج ديال الفابور كيساوي لي زيرو. نشرح لكم اش كتعني هادي. اما في الميليو لا في الميليو لا في الميليو على حساب. مثلا الا كان هنايا الا كنتي كدوي على البوان سي الا وصل لك الحجم في 1 راه يقدر يكون عندك كميه ديال الغاز في شكل وكميه ديال الليكيد في شكل. وكل ما غادي كتصغر الفوليوم كل ما الكميه ديال الغاز اللي كانت عندك غادي كتنقص باش تولي ليكيد. والعكس صحيح كل ما غادي كل ما الكميه ديال الليكيد اللي كانت عندك غادي كتنقص وكتولي غاز. يعني على حسب البوان اللي انت فيها على حسب الكميه ديال الغاز على حسب اكس جي اللي غادي تكون عندك وعلى حسب اكس ال. هادو كيتسموا لي تيتر اون فابور و لي تيتر اون ليكيد واللي غنحتاجوهم دابا نديمونطريو عليهم. دونك نبدا لو تيتر اون فابور. لو تيتر اون فابور كنرمز ليه باكس جي. اكس جي il représente la masse ديال الغاز اللي كاينه على لا ماس توتال. الا كان عندك ان سيستيم فيه غاز مع ليكيد سي بون راه كاينه هنا لا ماس توتال. لا ماس توتال ديالك هي لا ماس ديال الغاز زائد لا ماس ديال ليكيد. دونك شنو هو هنا ام هي ام اللي سميتها هنا. دونك شنو هي الكميه ديال الغاز اللي كاين هنا؟ هو غنشدو اش غنشدو لا ماس ديال الغاز اللي كاينه ونقسمو على لا ماس دي توتال اللي كاينه ديال لا فالور ديالها. وشنو كنعرفو عاوتاني اون ا
ان الفوليوم توتال هو الفوليوم ديال الليكيد اللي عندك زائد الفوليوم ديال الغاز اللي عندك. هذا هو الفوليوم توتال. الفوليوم توتال هو الفوليوم ديال الليكيد زائد الفوليوم ديال الغاز. دونك شنو غنمشي ندير؟ هاد الفوليوم غنقسم كلشي على ام. هاد في ليكيد حتى هي غنقسم على ام، وهاد في غاز غنقسم على ام. سي بون. علاقه اخرى كنعرفوا على ان الفوليوم ماسيك راه هو الفوليوم ديال الليكيد اللي كاين على الماس ديال الليكيد، والفوليوم ديال الغاز اللي كاين ماسيك ديال الغاز هو الفوليوم ديال الغاز اللي عندك على الماس ديال الغاز. دونك الوغ الا شديت هادي غنضربها في ام ال ونقسمها على ام ال. كذلك هنا غنضرب في ام جي ونقسم على ام جي تساوي. دونك الفوليوم ديال الليكيد، دونك جي غيان في، دونك الفوليوم ديال الليكيد اللي كاين على ام ديال الليكيد باش نعوضها الفوليوم ديال الليكيد، دونك فوا ام ال على ام زائد في جي على ام جي راه هي الفوليوم ماسيك ديال الغاز، وهنا غندير ام جي على ام، وهذه هي الفوليوم ماسيك ديال التوتال. اش كنعرفوا على ام ال على ام؟ دونك هذه هي في ال، هذه هي اكس ال هي الكميه ديال الليكيد اللي كاينه زائد في جي، و ام جي على ام هي اكس جي، وهذه هي في. كنعرفوا على ان لاسومب ديال اكس جي بلس اكس ال كيساوي واحد. علاش؟ حيتاش اكس جي هي ام جي على ام، هاهي ام هي ام جي بلس ام ال على ام. الا قسمت كلشي على ام اش يولي عندك؟ غتولي عندك ام جي على ام زائد ام ال على ام. شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. ام جي على ام هي اكس جي زائد اكس ال كتساوي واحد. دونك هي في ال اكس ال وشنو هي اكس جي؟ راه هي واحد ناقص اكس ال. هذه هي الفوليوم ماسيك. من هذه العلاقة الفوليوم ماسيك هي الفوليوم ماسيك ديال الليكيد اللي عندك اكس ال سي بون زائد الفوليوم جي ناقص في جي اكس ال. حنا بغينا لو تيتر اون ليكيد هي في جي هي في ال باردون موان في جي زائد في جي، وهنا غادي ندير في، يعني ان لو تيتر اون فابور هي الفوليوم ماسيك ناقص فوليوم ديال الغاز على الفوليوم ديال الليكيد ناقص فوليوم ديال الغاز. هذه هي العلاقه. خصكم تعقلوا على هذه العلاقه، سي تري امبورطون. غنشوفوا كيفاش كتابليكا. دونك هنا الفوليوم اللي قلنا عندنا ناقص الفوليوم ديال الغاز على الفوليوم ديال الليكيد ناقص الفوليوم ديال الغاز. مثلا الا ذكرت لك هاد البوان هادي، شحال ديال الكميه ديال الليكيد اللي كاينه في هاد البوان هادي؟ غتقول لي هي في 1 ناقص في ديال الغاز، يعني هي في سكوند. دونك هادي ابليكاسيون على الوكال اللي كنا شفنا قبل. دونك لو تيتر اون ليكيد اللي كاين عندنا في ليكزارسيس ديالنا اللي خدمنا به قبل، ولا البروبليماتيك اللي دوينا عليه، في ما معنى في هي البوان اللي بغيت تعرف شحال الكميه ديال الغاز اللي كاينه. غنديرو في 1 اش غنقص منها في جي. في جي هي الليكيد هي في سكوند، في غاز باردون هي في بريم، نون في سكوند في سكوند حيت هنا 100% غاز. وغنشدها في ال. شنو هي في ال؟ راه هي في بريم حيت هنا ليكيد ناقص في سكوند. سي بون. هادي هي ليكسبرسيون ديال لو تيتر اون فابور ديال ليكيد. ولا بغيتو لو تيتر اون فابور ديال الغاز غتشدو اكس جي وغديروها هي واحد ناقص اكس ال. هي شحال شباب؟ هي واحد ناقص اكس ال. قلنا هي في موان في ال في جي على في ال موان في جي. غتبقى هي في ال موان في جي موان في بلس في جي على اش؟ على في ال موان في جي. هادو غيمشيو ليا، غيبقى لي هي في ديال الليكيد ناقص في على في ديال الليكيد ناقص في جي. هادي هي اكس اون فابور. و افيك اتيتر اتونسيون هاد لو بوان هذا، هذيك راه هي في ديال الغاز اللي كتبتها، وهاد البوان هادي راه هي في ديال الليكيد، وهاد البوان بي هي في. دونك الا بغيتو تعرفوا هاد البوان اللي كنديرو الوسط هي في. هاد في جي راه هي في بريم هي اللي كاينه هنا، باردون هي في سكوند هي اللي كاينه هنا، وهاد في جي هي في بريم. الله يحفظك السي سعد، بارك الله فيك. مفهوم يا شباب؟ الا عاودتو اللايف غتفهموني مزيان كتر كاع. سي بون شباب، واضح ياك؟
الله يبارك فيك السي سعد. شباب مفهوم؟ جابوا معايا كاملين سيل فوبل. راه عاودتو اللايف وتصنتو واش كنقول، والله حتى غتفهمو مزيان. الا ريحتي مع راسك وعاودتي تصنتي اش كنقول غتفهمي مزيان. لي زوطخ ما جاوبونيش، الرئيس وصديقون. C'est bon شباب. Donc هذه c'est la partie court. C'est la partie courte ديال le changement de phase. C'est ça les fonctions thermodynamiques. درتهم مع الناس ديال البريزونسيال ونسيت ما درتهمش مع الناس ديال اونلاين. غنديرهم اللي فيهم لي زيكواسيون دو ماكسويل و لي زيكواسيون دو جيبس. غنشوفو ما السي سعد غنشوف. مالوغوزمون ما كاينش تجاوب اخويا سعد. مالوغوزمون